السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الثانية بكالوريا علوم اقتصادية وتقنية التدبير والمحاسبات. اليوم إن شاء الله تعالى غنتكملوا تتمة ديال الدروس ديال لي زوبسيون استراتيجيك، وغنتكلموا اليوم على لا استراتيجي دو l'intégration. La stratégie d'intégration, deux entreprises dont les activités sont similaires ou complémentaires se regroupent en faisant perdre à l'une d'entre elles son autonomie ou en la faisant disparaître. يعني تجمع ديال جوج شركات اللي وحده كتكمل الاخرى، وهذا الشيء كينتج عليه اما انحصار ديال الاستقلاليه ديال وحده فيهم او لا الاختفاء ديالها كليا من لاكتيفيتي. يعني جوج شركات كيتجمعوا بيناتهم، كيديروا واحد لا استراتيجي كتسمى لانتيغراسيون، يعني وحده كتندمج في اخرى. هذا الشيء اما كينتج عليه اختفاء وحده فيهم او لا كتكون وحده مهيمنه على الاخرى. دونك يا اما شركه كتولي مسيطره على الشركه الاخرى بحكم انها كتولي كتملك نسبه اسهم اكبر من الاخرى، او لا كينتج عليها الاختفاء النهائي ديال شركه من دوك جوج الشركات. بالنسبه لنيفو دانتيغراسيون، شنو هما لي نيفو او المستويات ديال الانتيغراسيون؟ عندنا جوج النيفو. عندنا انتيغراسيون فيرتيكال، هذا كيكون غروبمون دي زونتربريز ايون دي زاكتيفيتي كومبليمونتير. هنا كيكون التجمع ديال الشركات اللي عندها انشطه تكامليه فيما بيناتها. او لا intégration horizontale, هنا le regroupement d'entreprises situées sur un même stade de production et qui font la même اكتيفيتي. هنا ما كتكونش عندنا انشطه تكميليه بالنسبه للشركات، ماشي وحده كتكمل الاخرى، وانما كيديروا نفس لاكتيفيتي. هذه كتسمى انتيغراسيون اوريزونتال. مثلا نعطيكم مثال، مثلا الشركه مثلا ديال مثلا اتصالات، مثلا اورانج مثلا وانوي مثلا، الى وحده فيهم بغات الى تجمعوا بعضياتهم، هذا كتسمى انتيغراسيون اوريزونتال. علاش؟ لان هاد جوج الشركات كيديروا نفس لاكتيفيتي. اما بالنسبه للانتيغراسيون فيرتيكال كيكونوا لي زاكتيفيتي كومبليمونتير. مثلا نعطيكم مثال، لو ان سي اف او لا المكتب الوطني للسكك الحديديه ممكن يدير غروبمون مع شركه مثلا ديال لي زوتيل، مثلا ديال مثلا المسافر ملي غيبغي مثلا يمشي لواحد المدينه اخرى غياخذ القطار، والشركه ديال القطار ديال لو ان سي اف غتعطيه غتمكنه من انه هو يمشي مثلا ان اوتيل باغ اكزومبل، توفر ليه حتى الريزيرفاسيون في الاوتيل. دونك هذه سي اون اكتيفيتي لي كومبليمونتير تكميليه، ما كيديروش نفس الاكتيفيتي ولكن اكتيفيتي كتكمل لاكتيفيتي الاخرى. هذه الا كان جوج شركات اللي كيديروا دو زاكتيفيتي كومبليمونتير وتجمعوا بعضياتهم كتسمى انتيغراسيون فيرتيكال، ولا كانوا كيديروا نفس لاكتيفيتي كتسمى انتيغراسيون اوريزونتال. بالنسبه للارمات الاشكال او لي موداليتي ديال الانتيغراسيون، عندنا 4 موداليتي. عندنا الفيزيون، هذه دو زونتربريز A et B disparaissent pour donner lieu à une nouvelle entreprise C. يعني كيكونوا جوج زونتربريز كيتجمعوا بعضياتهم، ما كيبقاوش هذوك لي زوج زونتربريز كينتج عليهم الظهور ديال شركه اخرى. بحال وفا بنك والتجاري، كانت التجاري وكانت وفا بنك، ملي يتجمعوا ولات التجاري وفا بنك. L'absorption, une entreprise A qui absorbe une entreprise B qui par ce fait disparaît. دابا جوج الشركات في لابسوربسيون كيكون جوج الشركات او بي، ولكن وحده كتسيطر على الاخرى نهائيا. الشيء اللي كينتج عليه اختفاء ديال الشركه بي، كتكون شركه او شركه بي، ولكن كتشري الاسهم ديال الشركه بي كاملين، الشيء اللي كينتج عليه الاختفاء النهائي ديال الشركه بي. بالنسبه لابور بارسيال داكتيف، هنا الشركه كتحاول ترانسفيري ا بي اون بارتي دو سون اكتيف سون كيل نو ديسباريس. هنا الشركه كتحول لاكتيف ديالها لي ماشين ديالها للشركه مثلا الشركه بي، ولكن بدون ما ينتج عليه اختفاء ديال الشركه بي. البريز دو بارتيسيباسيون، هنا اون انتربريز بارتيسيب او كابيتال d'une autre entreprise à moins de 50%. هنا البري دو بارتيسيباسيون او بريز دو بارتيسيباسيون، يعني شركه كتساهم في شركه اخرى باقل من 50% من الاسهم. بالنسبه لي زافونتاج ديال الانتيغراسيون، عندنا لا سيكوريتي دي زابروفيزيونمون او دي ديبوشي. هنا لونتربريز مثلا الا دارت الانتيغراسيون مع لي فورنيسور ديالها غتحاول انها تسيكوريزي تامن لابروفيزيونمون ديالها، او الا دارت الانتيغراسيون مع لي كليون ديالها غتحاول تامن لي ديبوشي ديالها. لي زيكونومي ديشيل، يعني التحقيق ديال لي زيكونومي ديشيل باغ لا بيس دي كو فيكس
وعندنا بالنسبه لي زانكونفينيون عندنا لي كو سون تري إلفي، المصاريف ديال او التكاليف ديال الانتيغراسيون سون تري إلفي، وعندنا الريدكسيون دو لا بريسيون دو لا كونكورونس. دونك هادو سو سون لي زوبسيون استراتيجيك يعني الانتيغراسيون سي الانتيغراسيون هذا هو الخلاصه ديال الانتيغراسيون اللي داخله في لي زوبسيون استراتيجيك. غتبقى لنا لا استراتيجي دانترناسيوناليزاسيون ان شاء الله تعالى غنديرو في الفيديو الجاي. الى عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تبارطاجيوها فيك فوزامي واشتركوا في القناه باش توصلوا دائما من الجديد ديالنا. نتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.